على الله، على الله، يا الله. يا الله، والليلة جمعه. يا الله. باكر سبت. حجي خلي وليدك هذا. يا الله، على الله، يا الله، رحمة الله على والديك. اليوم جمعه عطله، ما يطل مجادي. حجي شنو جاي جدي منك ربع؟ شنو السالفة؟ تعال. الله يعطيك حجي، الله يعطيك. الالف طلع الالف. حجي وينك بعد ربع؟ قلت الربع. يا الله، من مال الله لا يضوع الله. يا الله، يا الله، يا الله، من مال الله، يا الله، من مال الله. يا الله. الله يحفظ شبابك ابوي، الله يحفظ شبابك. الليلة جمعه. رحمة الله على والديك، الله يخلي شبابكم ان شاء الله. شنو هذا عنده خرشه؟ يا الله، من مال الله، يا الله، من مال الله. ربع. صديق صديق ما حد يطي. يا الله، من مال الله، يا الله. خليه يربع. الله يحفظ شبابك ابوي، الله ينجحك بمدرستك ابوي. وانت خرج. عوفهم، تعال لي وليدي، تعال تعال. شنو هاي 500؟ وين رايح؟ ترى المدرسة؟ المدرسة رايح. تعال هاك هاي 1000، تعال هاك هاي تفيدك تفيدك. انت ابويا ما عندك مصرف مبين، هاك اشوف عندي خرده ما عندي. هاك هاي 5000، يلا روح روح، انت مبين ما عندك، روح تعبان روح. شو فلوسك انت؟ شيء من عون الوالدين لانه بيقول مصور ولا يضيع عند الله. الليلة جمعه باكر سبت. الله جانا هذا. اليوم كثرانين، اليوم لازم السوق ماشي. انت ما تقول مش مالك، الساعة رايح راد عليك، شو تريد؟ خلينا نترزق الله. كملت بيتك الطابق الثاني؟ لا. وعين الحاسود بها عود، ايش مالك حاط عينك يا عليه؟ حاسوب. الله. سيارتك وين مخليها؟ على الله، بالغسل. بالغسيل؟ كان من جدي امي. أوه، هذا حاط عينه عليه. هذا الفقير، والله العظيم هذا الفقير. ربع، اعطيني. هاي ولا هذا ولا. هذا عينه عينه بالمكان هذا. ذاك اليوم موت ابوي. هاي تارسين الشارع انتم، تارسين الشارع. يا الله، من مال الله. ابوك عليه تارسين الله الشارع. ينجحك ان شاء الله. شنو انت جاي تدرس؟ السلام عليكم. اقول لك هذا ما تعيين منك رحم الوالد. والدك سؤال، ايش قد تحصل يوميا؟ وانت شو لك شغله؟ بس سؤال رحم الوالدين. ايش محصل؟ ما تقول لي؟ انا سمع 150,000. اليوم 750. كان شو القضية؟ ما تقول لي؟ رحم والدك ما تعين. اهل الرحم ما يقطعوا، شو عينك انا؟ ما تقول لي؟ ادري انا وزارة. والله. بس انا اقدر اشغلك، اقدر اشغلك. انا يعني ثابت شغلني. انت وين تداوم؟ شنو هاي معاملتك مال شنو؟ انا معلم. معلم؟ ها انت بالعقود. ألف رحمة. هذول ما عينوكم. أي والله. او ما عينوكم ذولي، ما عينوكم. ما عندنا واسطات. يعينوا اي بس جماعتهم، بس انا عينك وياي هم. انت شنو مو هذا مميزاتك؟ شو تعرف؟ شنو؟ ايش تعرف انت؟ وانت مجدي ايش تريد مميزات؟ اوه، تعرف انجليزي؟ ها؟ انجليزي تعرف؟ يبا شو تسوي بالانجليزي انت؟ عمي شنو بالانجليزي؟ غير اذا واحد جاك مثلا اجنبي شلون تقدم العدة تعرف؟ لا والله علمني. شلون عبالك؟ انا من مثلا تقول له please من مال الله يعطيك. please ما الله. اي ما شاء شلون؟ الله ما شاء ايش الله. عبالك انت؟ بعد شو تريد مميزات؟ زين فرنسي تعرف؟ ها؟ فرنسي. شو اسوي بالفرنسي؟ والله اجى واحد دائح فرنسي، شو سويت؟ هو سائح سائح. اي هو هاي نفس ما قلت انت، شو تقول له؟ شو تقول له انت؟ شو تقول له؟ هو شامني. ها شو؟ هذا يعرف. شامني. ما شاء الله شاوني. اي هذا شلون؟ بعد شو تريد والله؟ انت شوف خليني اقول لك، انت هاي مال معاملة وتروح تراجع ما يعينونك كسلوا ما ادري شنو. ما عندي واسطة. انت هنا انا اشوف لك شغله وياي، اجر لك هذا المشين، خوش مشين حلو، شمويسه عليك هنا ودفو حلو. ليش تاجر هذه؟ اعطيك اياه سرقه فليه. اي. لان ذول انا ذول الجماعة انا مطيهم هاي المكان، انا متر لهم. اعطيه ذاك اعمى وهذا ايده مقطوعة. يا اعمى ايش فيك انت؟ يا اعمى هذاك يداوم كان بالادارة واقتصاد وما لقى تعيين وهنا خطيه عين ثاني. هنا. هذا الاعمى. وهذا كل شيء ما بيه، عبالك ايده مقطوعة ولا طلع ايده. حشن. هاي كل شيء ما بيه. وحق المعود كل شيء. هذا هم خطيه، هم عقد وما عينوه، جبت انا خطيه كان اسوي؟ خو ما يظلون قاعد شبابنا، انا شغلتهم. ما ادري رحمه الله. انت اي والديك حبوب هنا انا اشوف لك مكان، بس انا شنو تعطيني سرقه فليه كان مو عبالك هيك. نفس سرقه فليتك. 500,000. يبا. شنو؟ انا لو عندي 500,000 ما سرقه انطيها واسطه واخليهم يعينوني. والله صدق انت ما عندك. والله العظيم. زين خوش سوك اياها بالنص، تعطيني 250. يعطيك 150 و100 تطلبني. لا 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 ماكو. شنو شلون بالله؟ وذا إيه، باكر لا باكر اجيك شوي زين. شنو بالوكيل؟ ليش ما مو باكر عند العمال ذول يطلعون من الصبح يدقون القالب والطابق الثاني مال بيتي. اي طابق ثاني. شو القضية ما تقول لي؟ حج اعطيني صرف فرقه. هاي ورقة. يا حج بس خل اخابر، خل اشوف ابو علي بيش التصريف اليوم. براحتك حجي. وين مخلي انا ضغط؟ ايش بيك انت ما تقول لي حطيت عينك علي؟ لا لا ماكو شيء ماكو شيء. هذا التليفون، اي هذا التليفون الثاني. تليفون ثاني. خل اخابر وين هو رقم ابو علي؟ اي هذا. ابو علي الله يساعدك. اليوم بيش الورق؟ 130؟ اي اريد اشتري، انا ما تدري انا ابيع ورق، انا اشتري. خوش يلا خوش. متى الله على امك. زين هذا ورق، هذا زين اليوم رخيص 30. 30. هاك ابوي هاك. هاك هاي. لا تحط عينك علي. هذا هن 130 لا تحسب، انا حاسبها 16 مرة. روح روح. حجي هاي 5000 تستاهل. رحم الله والديك. يا الله من مال الله، شوف هذا الرزق ربك. دواء صايرة في شنو؟ اوه ترى تحط عينك علي ابوي. ما علي انا حروح هسه لان بعد تعرف سيارتين غسلوها هذول الشباب. اعطيتهم سيارة. شنو سيارتك والله؟ شنو سيارتي؟ شارتر ايش مشتري ما تقول لي؟ شارجر. أوه، هذا حط عينه علي هذا، بس الله يستر راح يقعد يمي. ما حط عينه. ابوي انا راح اروح. زين انت شو تسوي باكر؟ تجيني من الصبح تلبس دشداشتك مرتبه، مو تجيني نظيف. لا لا ما كون هدومك مشققه، كون وسخ، كون شحالاتك مجدي مرتب. زين مو من ذول المجاديه. شلون اجدي؟ شلون اجدي؟ شلون تجدي؟ بعد شو لازم تعوج روحك. ما شو بس هذا شلون سوينا؟ تعوج روحك كلش، تعوج روحك. على الله. اي تعوج روحك بعد. بعد تعوج روحك. مو تطيح مو تطيح، ولك تعوج روحك شوي شوي. هاي ديونك. باكر تجينا ان شاء الله ان شاء الله. نقح واشرب ماي معاملتك. اقول لك شلون يسوون هالتنطيط؟ يا الله.